مرحبا بكم في فيديو جديد و أداة جديدة من الادوات l'intelligence artificielle، للذكاء الاصطناعي، اللي تنجم تعاونكم في ال business نتاعكم ولا في الخدمة نتاعكم اونلاين ولا في ال marketing digital. ما تنساوش قبل كل شيء تلايكيو الفيديو هذايا وتبارتاجيوه le maximum مع اصحابكم باش يستفادوا من الفيديو هذايا. الاداة اللي باش نشوفوها اليوم هي اداه باش تعاونكم برشا، خاصة في ظل انتشار استعمال ChatGPT. الاداة ماهيش ChatGPT، ما اداة باش تعاونكم في خدمتكم على ChatGPT. الأداة هذه تلقاوها على موقع gpt-1.com. الأداة هذه شنو تعمل؟ Supposez انت مشيت خدمت texte على ChatGPT، اذا كان اليوم تعرف المعلومة ولا ما تعرفهاش، mais فما ادوات نجم تطلع est-ce que ال texte نتاعك مخدوم بال intelligence artificielle والا لا. الاداة هذه GPT-1، تجيب لها texte انت خادمه بال ChatGPT وتعمل submit، والاداه هذه شنو تعمل؟ تبدل لك المفردات بمفردات تشبه لها، وهكا تنجم تتفادى. الادوات اللي تنجم تكتشف est-ce que ال texte نتاعك مخدوم بال intelligence artificielle، الذكاء الاصطناعي، او لا. معناها الاداة هذه تعاونك باش تخدم texte ك بال ChatGPT، ومن بعد تجي الاداة هذه تنجم تعاود برشا مرات كيما هكا submit. بالطبيعة حطيت exemple نتاع texte صغير، انت تنجم تحط texte كبير برشا. ما تنساوش تبارتاجيو le maximum الفيديو هذايا والاداه هذيا مع اصحابكم باش هما زادوا يستفادوا. تلقاوها على gpt-1.com. Donc بارتاجيو الفيديو le maximum، واللي يحب يستفاد اكثر من دورات ال marketing digital باش يستفاد ولا يطور المشروع نتاعو ولا يطور خدمته وال business نتاعو اونلاين، تنجموا تتواصلوا معنا للاستشارات ولا للدورات اللي تقدمهم الشركة نتاعنا. Donc بارتاجيو الفيديو le maximum، ما تنساوش تعملوا abonner لل chaîne، ونتلقاو في الفيديو الجاي في اداه جديدة من ادوات الذكاء الاصطناعي المجانية بالطبيعة اللي تنجم تعاونكم في خدمتكم.